نمشيو لنداء تونس الماجي. حركة نداء تونس هل هي ظاهرة سياسية أم ظاهرة إعلامية؟ إيه هذا كلام مدرك. هي كتشوف فيها معناها البشر كل اللي جاوا نداء تونس نظرة ظاهرة إعلامية هذه، فهمتي ولا؟ احنا شوف من نهار الأول اللي أعلنا على تكوين الحزب جاونا 110,000 مطلب يعني انخراط. 110,000 مطلب انخراط، ولكن احنا ما كانش عندنا الهيكله باش نقبلوا هالحكايه هذه، ولينا خذينا طريقه اخرى، ولينا نقيدوا بالواحد في التوجيه. وليتوا تقيدوا وثبتوا زاد ايضا. وثبتوا وجيبوا اصله وفصله. لا ويجيب بطاقه تعريف ويجيب كذا ويدفع الاشتراك نتاعو. توجيه 15 يوم. انا وقت مشيت التلفزه في نسمه يمكن اكثر من 15 يوم، ما عادش كان شفت واحد شفناه وقتها احنا في 40,000، تو يمكن انا في 50 واحنا ماشيين. عاد يظهرليش هذه ظاهره اعلاميه. على كل حال مش كيف الارقام اللي يقولوها الاخرين. يبقى وان فعلا ثم كثير من ما يسمى بالرموز هذوما احرار ويدوروا وكذا، وذايا بالنسبه للراي العام مش حاجه باهيه. لكن ما زالت امور قائمه، يعملوا لنا قائمه في اللي راهم هذوما الرموز، واحنا ناخذ معاهم الاجراءات اللازمه التحفظيه الاولى ونخليهم يمشوا للقضاء، والقضاء بعدين يقول فيهم كلمات، ولكن ناخذوا الوسائل التحفظيه باش ما عادش يدوروا في الشوارع معناها الناس اللي ربما وجودهم يحرج الناس اللي يشوفوهم. وفعلا لانه هو زاد برشا منهم ما يحيوش، النهار كلهم يتبجحوا موجودين في الشطوط وموجودين في كذا، بحيث ممكن الشعب يقول لك معناها هذا فيه استفزاز.